بسم الله الرحمن الرحيم. عنوان هذه الحلقة: كيف يتجنب الباحث التكرار في رسالته؟ طبعا الرد السهل بالمراجعة. من المؤكد أن المراجعة لها دور أساسي، لكن قبل المراجعة هناك نصيحة مهمة لأبنائنا من الباحثين. عندما تقوم بكتابة فصل في الرسالة، عليك بالجلوس والتركيز، ولا تتوقف كي تعود مرة أخرى، لأن الفجوات الزمنية عند البحث تنعكس على الكتابة. فالكتابة عملية استجماع قدراتك كي تقوم بالحصاد النهائي لرحلتك العلمية. فيأتي التكرار نتيجة أنك تكتب ثم تتوقف ثم تعود كي تكتب. فالخيط الإبداعي كما يقال يتقطع، فمن يقرأ لك ما كتبت يلاحظ أن هناك فجوة ما الباحث نفسه لا يلاحظها، ويتصور أنه أكمل الفصل والأمور طيبة. القضية ليست هكذا. وبالتالي فإن الكتابة في وقت متزامن واحد مستمر يمنع التكرار، وبعد هذا تأتي المراجعة. والتكرار قد يكون في نفس الفصل أو يكون في فصول متعددة، وبالتالي الباحث بعد أن يكتب الفصل يراجع جيدا كي يتأكد من عدم التكرار. طبعا أحيانا يحتاج الباحث إلى أن يكرر فكرة ما كي يبني عليها في فصل آخر، لكن عليه أن يلاحظ تسلسل الفصول، وأنك قد أوردت هذا الأمر في فصل مستقل سابق، وبالتالي فأنت عندما تكتب في ذهنك الفصول الأخرى السابقة، لأن الفصول عمل متناغم، ولا تكتب كل فصل بصورة مستقلة. وبالتالي فعلا يمكن معالجة ما يوصف بأنه التكرار. شكرا جزيلا.